اليوم جيت نصوب معكم بطاطا حلوة في الفران بشكل جديد للمحبين البطاطا الحلوة على شكل سلطة ولا عشاء خفيف ان شاء الله. غادي نبداو. هنايا عندي لاطه ديالي ديال اللي ما كتلصقش. عندي هنا بطاطا حلوة قطعتها على هذا الشكل هكا دواور. عندي الزيت هنا في الشاشة، الملح ولا البزار. اول حاجة غادي نديرو، غادي ناخذ الشاشة ديالنا الزيت، غنرشوه بحال هكا البلاطو ديالنا مزيان. ومن بعد غادي نصفو هاد البطاطا في الصينية هكا. هي صافي درناها كاملة هنا في الصينية. دابا غناخدو شوية ديال الابزار غادي نرشو عليها هكا من الفوق، شي حاجة خفيفة. ناخدو الملح حتى هي، سمحوا لي، صافي غير شي حاجة خفيفة. عاود ناخدو الزيت ديالنا نرشو شي رشيشات هكا خفاف. غادي ندخلها للفران على درجه 150 درجه على ما طيب تولي رطبه، وغادي ندوزو للمرحلة الثانية. هنا اول حاجة غادي نديرو، غادي ناخدو l'avocat ديالنا ياك، وغادي نفرغوها في هذا القطاع هذا. على هذا الشكل. غادي نضيفو لها شوية ديال الابزار، نضيفو لها شوية ديال الملح، على هذا الشكل. نضيفو لها شوية ديال الخل ديال الشلاضه ديال الحامض هكذا. وناخذ الفرشة ديالنا ونمعسوها هكا مزيان على هاد الطريقة. نمعسوها كاملة هكذا مزيان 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 على هاد الشكل، حتى تولي على شكل pommade كي كتشوفوا. ديك النقيطه ديال الحامض اللي كنديرو لها باش ما يتاكسدش l'avocat ديالنا وتولي كحلة بطبيعة الحال. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي ندوزو نجيبو ال plat ديالنا هادي اللي فيها الدواور ديال البطاطا اللي دخلت للفران. غناخدو هكذا معلقه ديال l'avocat وغادي ندهنوها عليها على هذا الشكل هادي. هذه هي الطريقة ياكم. هانتوما غادي نكمل كلشي ونرجع معاكم. هنايا من بعد ما ساليت كلشي بالدهين ديال l'avocat غنحطو الغطا ديالنا على جانب، وغادي ندوزو نصوبو السلطة اللي غادي تدار من الفوق. هنا غنبداو نقطع البصله ديالنا. انا رجعت معكم بعد ما قطعت البصله هكا رقيقه. دابا غادي نقطعو مطيشات هي طريفات رقاق. على هذا الشكل. نقطعو نقي نقي. تتجي هاد الاكلة خفيفة وصحية، كتوجد دغيا دغيا. هنا غادي نكمل المطيشه ديالي بتقطع كلها على هاد الشكل. دابا غنضيفو شوية ديال الابزار، نضيفو شوية ديال خل الليمون، شوية الزيت النباتية، شوية ديال الملح ماشي بزاف، نخلطو كلشي على هاد الشكل هذا. هنا عندي شوية ديال الجبن مبشور للتزيين، هذا جبن مسوس ديال الريجيم. دابا غندوزو المرحلة الثانية، غنجيبو البلا ديالنا هذا اللي كتشوفوا، غنجيبو هذيك المطيشه بالبصله اللي صوبنا، غادي نوضعو فوق من الدائرة ديالنا ديال البطاطا الحلوة على هذا الشكل. ندوزو عليهم كاملين. هنا غندوز عليهم كاملين وندوز للتزيين. البنات هذا هو الشكل النهائي ديالها، كتجي هكذا، كل واحد تيهز الدويره ديالو. دابا غادي ندوزو لطريقه التزيين. غنجيبو الجبن ديالنا ديال الريجيم، هذا ما تيحتاجش يدخل للفران، هذا هي ديال الريجيم. هانتوما على هذا الشكل غندوز عليهم كاملين. كلها متكاملة. هانتوما كي كتشوفوا كتجي شي حاجة راقية وجديدة في التقديم. اللي بغى يزينها بشي زويتنا من الفوق كحلة يزينها، وبالصحه والراحة. تتمنى تجربوا هذه الوصفة وتردوا عليا.